اهلا وسهلا بيكم. النهاردة انا هاخدكم في جولة معايا لمكان انا اول مرة اروحه، اسمه سد الرفيصة. سد الرفيصة دي منطقة طبيعية مشهورة بالجبال اللي فيها، وفيها كمان بحيرة كبيرة قوي، وهي وجهة سياحية جميلة جدا. لو انت مقيم في الامارات انا برشح لك المكان ده انك تزوره. لو انت جاي الامارات سياحة اوعى تفوت المكان ده، لانه وجهة سياحية جميلة جدا. سد الرفيصة موجود في منطقة اسمها خور فكان، وخور فكان دي تابعة لإمارة الشارقة في الإمارات. هتلاقوني تحت في صندوق الوصف سايبالكم اللوكيشن بتاعها. أنا المكان سمعت عنه كتير جدا، وقررنا إن احنا نزوره مع بعض كده، وأعمل لكم جولة تعريفية بالمكان ده. وهسيبكم كده في جولة مع الطريق، اتفرجوا على جمال الطريق والأنفاق اللي بتودي لسد الرفيصة، وهكلمكم لما نوصل هناك. واخيرا وصلنا استراحة سد الرفيصة. الطريق اخد مننا من راس الخيمة كده حوالي ساعة ونص، ودي الباركنات بتاعته بتبقى موجودة برا، والباركنات كتير ومتوفرة. طبعا يفضل ان انتوا تروحوا كده بدري من اول اليوم، لان الجو بيبقى تحفة الصبح. بصوا دي نظرة عامة على المكان من فوق. زي ما انتوا شايفين المكان كله سور عالي. لو معاكم اطفال ما تقلقوش جدا، المكان امن. تعالوا ننزل تحت ونشوف ايه اول حاجة هنتفرج عليها. احنا رايحين دلوقتي لسان كده او جزء قرب المية او البحيرة، بتقدر ان انت تقف عليها وتشوفوا البط والاسماك والاطفال تلعب معاهم. ودي البحيرة اللي بيبقى فيها تأجير اليخت او الكاياك. ده نبع المية، وهو عبارة عن شلال صغير كده بيصب في البحيرة اللي انتوا شايفينها قدام دي. وده الممشى بطول البحيرة. زي ما انتوا شايفين كله كده فيه سور، وكل الناس ملتزمة بالكمامة والإجراءات الاحترازية. احنا دلوقتي هنروح على منطقة ألعاب الأطفال. زي ما انتوا شايفين هي مستوى عالي كده من البحيرة، وفيها قعدات تقدروا تسيبوا الأطفال يلعبوا في المنطقة دي، وانتوا تقعدوا على الكنب كده تستمتعوا بالجو، وكمان تتفرجوا على البحيرة. منطقة ألعاب الأطفال اللي لفت نظري الأرضية بتاعتها مخصصة للأطفال، وكمان حواليها سور. المنطقة آمنة جدا. وطبعا انتوا لو رحتم الصبح مش بيكون المكان لسه مزدحم، وبيكون الجو افضل. بعد كده احنا هننزل مستوى تاني تحت كده من الممشى اللي على البحيرة، وهنروح دلوقتي نشوف المنطقة اللي بيتأجر منها الكاياك او اليخوت اللي انتوا شايفينها دي. زي ما انتوا شايفين علشان تحجزوا بيكون في مسافة بين كل فرد والتاني، والكل طبعا ملتزم بالكمامة. اليخوت هم عبارة عن 3 أنواع على حسب عدد الأشخاص اللي هيركبوا، ومدة التأجير بتكون نص ساعة، والنص ساعة كتيرة جدا. أنا عايزة أقول لكم هي مش مدة قليلة، بالعكس
هي مدة كافية ان انت تلف في البحيرة وتلف كمان حوالين الهضبة اللي موجودة وسط البحيرة. تقدر ان انت بقى تشوف الاسماك وكمان تشوف البط والوز اللي بيعوم ده، وكمان منطقة الهضبة اللي في الوسط بين الجبال دي بيبقى عليها حيوانات. اعتقد احنا شفنا غزال كده صغير. والجو بين الجبال تحفة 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 جدا يعني. ده سد الرفيسة اللي ظهر في الصورة، ودي حوالينا المنطقة كلها جبال. هسيبكم في جولة سريعة في المية كده ونشوف هنعمل ايه بعد كده. احنا طلعنا كده في الممشى وسيبنا منطقة ألعاب الأطفال، ودلوقتي رحنا المطعم، وده الفيو من المطعم اللي بيطل على البحيرة. المطعم تبقى فيه قعدات جوه كده وبتبقى فيه قعدات بره. بيقدم الوجبة اللي انتوا شايفينها قدامكم دي عبارة عن برياني بس مختلف شوية، بيتعمل بالطريقة العربية. كمان وجبة للأطفال وبيتقدم معاه سلطة روب، وفيه سلطات خفيفة ووجبات تانية خفيفة. دي نظرة عامة تاني على المكان من فوق. وعلى فكرة المكان فيه محل البيع العسل الطبيعي، وكمان محل آيس كريم، وفيه مسجد، وفيه الممشى الكبير اللي احنا مشينا فيه. المكان حلو جدا، عجبني قوي قوي، وعايز يتراح الصبح في جو يكون حلو. وطبعا علشان تستمتعوا بالمركب او اليخت والجولة بين الجبال، يفضل ان انتوا تروحوا الدنيا نهار، ما تزوروش بالليل يعني، عشان تستمتعوا باكبر قدر من الجمال اللي انتوا شفتوه ده. اتمنى جولة النهاردة تكون عجبتكم. ان عجبتكم ما تنسوش تنزلوا تحت وتشتركوا بقناتي وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير وكومنتاتكم اللي بتفرحني. ولو حابين نزور اي مكان ونعمل ريفيو عنه تحت امركم. هسيبكم وهستناكم ان شاء الله في جولة واكلة ووصفة جديدة.